كنتمنى تكونوا بخير، ومرة تانية كنشكركم على دعمكم ليا وعلى لي جيم ولي كومونتير. بون تلقيت طلبات من الناس المشتركين في القناة واللي شافوا القناة ديالي، قالوا بأنهم عندهم مشكل في التكلم باللغة الفرنسية. J'ai reçu beaucoup de demandes des gens qui suivent ma chaîne. Ils ont dit qu'ils ont des difficultés à parler le français. Et pour parler couramment le français, il faut d'abord apprendre les lettres ainsi que les graphies. باش الإنسان يتكلم اللغة الفرنسية بطريقة صحيحة، عليه أولا أنه يضبط الحروف ديالها وينطقهم بطريقة سليمة. لذلك إن شاء الله غنبدا معكم بالألفابي ونمشي معكم شوية بشوية. المهم في الألفابي، dans l'alphabet on a 26 lettres. في الألفابي كاين 26 حرف، من بين هاد الحروف كاين 6 ديال لي فويال و20 كونسون. بون غنقرا لكم بعدا كاين الألفابي: A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. بون قلت بأن عندنا 26 حرف، قلنا 26 لتر. الحروف هي لي لتر باللغة الفرنسية. بالنسبة لهاد 26 لتر فيها 20 كونسون. هاد لي 20 كونسون هما اللي معروفين عندنا مثلا في اللغة العربية بالحروف اللي كنضيفوا لهم حركات. مثلا عندنا B C D F و G H J K L M N P Q R S T V W X Z. واللي دايره عليهم دائره بالاحمر هادوك لي فويال. هاد لي فويال هما بحال الحركات في اللغه العربيه. عندنا الفتحه، الكسره، الضمه، السكون. اذا هنا في اللغه الفرنسيه هاد لي فويال هما اللي كيساعدونا باش نكونوا كلمات. هما لي فويال هنايا. هاد لي فويال هما A E I O U Y، ولكن اللي كنستعملوهم بزاف هما A E و I O U et Y. Bon, je vais vous donner quelques exemples. غادي نعطيكم ان شاء الله امثله باش تمكنوا من الفهم. ودائما الا ما فهمتوا شي حاجه ممكن تراسلوني ان شاء الله، وانا عند حسن ظنكم ان شاء الله وتحت الطلب ديالكم. Bon, ben regardez là. Alors هنا عندنا A. Ici nous avons A. C'est une voyelle. On prononce A. A. مثلا ملي كنزيدو A على P, quand on ajoute A à P, on la prononce et كنطقوها pas. Exemple, papa. Papa. E. E. Le. E. Le. درنا D تنقولو de. درنا M مع E كنطقوها M. I. I. Li. O. Moto. U. Mu. Je répète: papa, le, li, moto, mu. لكن هاد لي فويال ملي كنزيدو عليهم حرف اخر كيتغير النطق ديالهم. اي لو ا ما كتبقاش تنطق ا. بون هاد لي فويال، لا فويال ا او بيان او بيان او بيان او او بيان لو اي، ملي كنزيدو عليهم شي حرف اخر quand on ajoute une autre lettre à ces voyelles, ils ne se prononcent pas de la même façon. هنا تنقولوا a، هنا an se prononce an. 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 exemple مثلا maman. maman يعني أمي. un rang. rang يعني صف. en هنا نطقناها e، ملي ضفنا عليها en on la prononce en.
عندنا نفس النطق ديال ان avec ان. اكزامبل لون بطيء، لون يعني كيمشي بشويه. لون 30 رقم 30 30. او كذلك مي كتكون او بوحدها موتو، مي اون avec ان se prononce on. هنا اون فيرم لا بوش، كنسدو الفم ديالنا وتنقولو اون، ماشي بحال هادي تنقولو ان. ici on dit un, ici on dit on. exemple bonbon bonbon, ça veut dire les sucreries, le vanille, le chocolat, on dit ce sont des bonbons. M-O-N, on dit mon oncle, mon oncle, ça veut dire ami. En, A-M, se prononce en. exemple chambre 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 يعني غرفة. en avec EM يعني en زائد EM se prononce en. le temps أي الوقت. on avec OM se prononce on. on bombe يعني قنبلة. ombre يعني ظل. je répète en on on. bon ننتقلوا لبعض الحروف أخرى. une minute s'il vous plaît. بعض الحروف الأخرى مثلا هذه لا لتر سي. سي ملي كنضيفوا عليها او، quand on ajoute e à c elle se prononce se، كنطقوها سو، أي حرف سين كتبقى حرف سين، ولكن مع او كنطقوها سو. و سي بلس اي أي سي زائد اي elle se prononce سي، elle se prononce سي، حرف السين يعني نفس النطق ديال حرف السين باللغة العربية. مثلا كنقولوا سيريز اس بلس او، سيريز يعني الكرز هو فاكهة، حب الملوك. سيزو سيزو مقص. سيرك نفس الكلمة اللي تنقول بالعربية سيرك. أما سي بلس أ و سي بلس أو و سي بلس أو ما كنطقوهمش اس، كنطقوهم ك، حرف كو. alors C plus A K, C plus A K. carotte يعني جزر. cadeau هدية. C plus O كو كول يعني لصاق. école مدرسة. C plus U كوب يعني مكعب. نفس الشيء بالنسبة لا لتر جي بلس او، يعني جي مي كنضيفو لها او elle se prononce je، كنطقوها بحال حرف الجيم ديال اللغة العربية. on dit gentil يعني إنسان ظريف بالدارجة. روج أحمر. manger يعني فعل أكل. جي بلس اي جي يعني جي زائد اي كنطقوها جي حرف الجيم. جيراف زرافة. جيلي بحال الجيلي اللي كنلبسو. كنقولو حتى بالدرجة العربية الدرجة المغربية. مي لكن جي بلس ا se prononce غا. جي زائد ا كنطقوها غا. جي بلس او غو. G plus U أي زائد هي plus Gu. exemple G plus A garçon ولد. garage gare بحال لا gare ديال لو تران. gomme يعني ممحات. جيتار. المهم غنكتفي بهذا القدر، وكنتمنى ان شاء الله تكونوا استفدتوا، ومن بعد غنعطيكم حروف اخرى ان شاء الله باش تمكنوا ان شاء الله من نطق اللغه الفرنسيه بطريقه صحيحه. ودائما ما تنساو ان شاء الله ديروا جيم فولو يعني ابوني، وجزاكم الله خيرا. ميرسي بوكو.